من اول ما نشوفك. اسمع الاصوات. يا هلا اللي يشوفنا اول مره، انا صادق محسن وهاي رحله. اليوم رحلتنا طالعين بحث عن البلابل، احشاش البلابل يعني الفراق مالتها وانواع الطيور، اي طيور راح تصادفنا راح نصورها لكم. تابعوا الفيديو للاخير وشوفوا الاحداث اللي راح تصير بيه. اخوان هذا المكان احنا لاول مره جايين عليه. احمد الكاميرا خلها بس، يعني ما نعرف اي شيء بيه. مكان غريب كأنه ما طابين بغابه، لان الشجر ثخين كلش وعالي وما نقدر نمشي جوا، وبيه احشاش اشكال وبيه طيور لاول مره جاي نشوفها، عصافير تخبط. هسه احاول اصور لكم اياها. نعم. الجو ما ادري، يمكن بيبيض يمكن. لا لا والله يلف متى؟ هذا فارغ الكفار فارغ. متروك هذا ولا ايش؟ ما جبنا الماي ويانا. ايه هسه احفظ لنا الطريق وما نرجع. في وين نروح؟ نرجع لي هناك؟ نمشي ناخذ البداية. البيض. ايه شوفه. هذا لقيت؟ هذا ايش ثاني؟ شلون نوصل؟ هذاك واحد. هذاك يمكن بيطول. فراخ ما تدلل. فروخ ما تدلم هنا. دلل. ايه دلم. دلل. فروخ نزلنا هذا خلينا نشوف. خلينا نفتر من هناك. شوف ها؟ كان كبار. شي من دلم هاي شي هاي فراخ الدلل. ما يعرف صار ولا طار. ذاك العيش اللي
لكن أشهر نروح نشوفه. نشوف شنو. تلقى فراخ ماكولة مدري بين كذا. ممكن صدق. فراخ ماكولة. فراخ ماكولة. صايد عليهم دودة. فراخ ماكولة كسر هو. هذاك عش. هذاك قدامك. هذا واحد ثاني. ما يمشي. شنو ذاك تعال تعال. وهذا متخنى. لا تعال شنو ذاك. هذاك واحد شوفه. شوف هذا. اللي ما هو ما له. روح بالجيش ماخذين هيك وضع. عشان هذا العيش. هذا عيش. وين؟ هذا. قريب؟ هاي نفس الليل. نفس الضرب؟ نفس الضرب. ما كنت طبعا البيض ياكل الدود ما يسين. ها؟ شو الدخنة؟ وعلى الدخنة طلعنا على الشارع. ما ادري بيض ايش. بعد الصور؟ ايه. وين جانا البحث عن العشاش. تعبنا كلش الدرجة، يعني طبينا مكانات حتى تعورنا قمنا نصب دم في سبيل نلقى عشاش لهاي الطيور اللي شفناها. طبعا طيور كلش حلوة والله العظيم، يجوز انتم ما شايفينها بحياتكم. وهسه راح احاول اصور لكم اياها. راح نطلع لغير مكان ندور. احمد دراج. دراج
والله دراجة هاي هسه هي وفروخة والله. تعال خلنا ناخذ لنا جولة هنا والله. هذا عيش طبت هاي برجلي. هنا شنو هاي؟ عودة شباب خراب. شلون ضل يطلع طلعت رمها بسلسل. وين هذا الطير الحلو؟ شحل ماكو وطيور ماكو وطريق ماكو. حاليا الطريق مالتنا ما اعرف منين طبينا ومنين راح نطلع. كان ها؟ هنا ندخل بالاجهزه. شنو هاي الصاروخ طاح؟ يمكن الصاروخ طاح. شرامها جلانديزر. شباب هسه احنا تاهين بهاي غابة والله العظيم ما ندري وين الطريق. نبغى صارنا من ساعة شنو ندور. ترابه شنو؟ وجتنا ترابة منا قوية مبينه واحتمال راح نبات هنا. اقطع. لا تقطع. لا ما نقطع. مستمرين المتابعين. يا ابوي. الطريق. يا الله احمد هاي كنا الشجرة. يا الله. كنا هاي الشجرة. صنع. جينا المكان بس منين نصعد؟ هذا الطريق هنا. حلو. هذا النفق. هذا النفق شوفوه. مال الخنازير هذا. طريق مال الخنازير. احمد اجت الهولة. وربي شوف. اركب. عاصفة يا ولدي شفنا عاصفة بيردان. يلا جت هوية يا ولد. واخيرا الحرية. شفت؟ ها؟ طبعا عاصفة هاي. هاي من هذا صارت. وهذا صار الضيم. والله ما
الله. شوفوا هنا جو، شوفوا هنا الجيشة هاي شني الضربة كانت. جيب الكاميرا جيب الكاميرا. هذا الطير شباب، هذين الطيور شوفوهم. ها؟ هاي نتيتي. الله ايش حالاته. يا اخوان طبعا هسه راح نقطع حلقتنا لهذا اليوم. صارت عاصفة كلش قوية وهي هسه بازدياد، يعني جاي تقوى شوي شوي واحنا طريقنا بعيد. راح ننهي حلقتنا لهذا اليوم. اللي عجب الفيديو خلي لايك، اللي ما عجبه هم يخلي لايك. تابعونا فيديوهات جاية.